لك شو عم تعملي يا ريم؟ ده نضبط لك ال AdBlue، لان انت ما تدبرها، تروح تريد تذب لك فلوس بلاوي بس على مود واحد يحط لك ال AdBlue بالسياره. لا، شو ها؟ هذا الاختراع، لان كل الناس يفتحون منه فورا بالسياره، بس هذا الاختراع يحطونه. والله برافو عليكي. يا ويلي. ومن ناية. والله انك خطيرة. اي لا، عبالك والله انت ماخذ بشوفك. عراقية سبع صنايع والبخت ضايع. اي والله، وانا اشهد. تعلمتوا يا جماعة؟ من دينك. شفتوا؟ من كل عقلك تريد تروح تدب فلوس على مود بس واحد يحط لك اياها؟ ده هاي ما تدبرها، شو مدبر رحمه لاهلك؟ خالص والله. صدق كذب، ما ينراد لها ذكاء لو فد شي. اليوم خلص، عزيمتك على حساب اليوم. شو؟ بعدين تقوم تبكي: يا ريم خلصتي لي مصرياتي. لا والله بالعكس، انت ساعدتيني هلا. اي لا، عبالك؟ ما شاء الله عليكي انت. هاي والله. اللي يكون عنده مرة هيك معدلة عراقية. والله، اي والله.